عيلتي وولادي أكيد هن الدنيا كلها بالنسبة لإلي. شغلي أكيد، وكل درجة بطلعها بتخليني أفتخر بحالي. علاقتنا وهالحب اللي بيناتنا والعرسة الصيفية. أنا HIV positive وحياتي كتير positive. أكيد positive. أكيد positive. كتير positive.